هل يشترط للجمع في المطر أن يكون المطر نازلا في وقت الصلاة أم لا؟ يشترط للجمع أن يكون هناك عذر شرعي للجمع، إما مطر نازل أو دحض في الأسواق زلق وطين يؤذي الناس، فإذا كان في الأسواق دحض طين يضر الناس ويسبب زلقهم وسقوطهم أو تلويث أرجلهم وثيابهم فهو عذر، أو كان مطرا نازلا يؤذيهم ويبل ثيابهم ويشق عليهم فهذا عذر. نعم. في بعض المدارس نعم. في بعض المدارس يتخذ مكان للصلاة ولا يتمكن أن يكون الإمام يعني مكان مستقل بحيث يكون المصلون خلفه، فيصلي إلى ركن الحجرة مثلا في الصف الأول من جهة اليسار، فيكون عن يساره الجدار وعن يمينه الصف، فما حكم ذلك؟ ما في بأس، إذا صلوا عن يمينه أو عن يمينه وشماله فلا بأس، إن يسر أن يكون وحده هذا هو الأفضل، وإذا ضاق المكان صلوا عن يمينه وشماله وخلفه، لكن لا يتقدمونه. لا بس هو يصلي عن يمينه ما بس الجدار، ما يفعل يمينه ولا يساره؟ لا عن يساره الصف، عن يساره الجدار ولا الصف يعني عن يمينه الصف الأول. ما يفعل. أحرم.